احنا معاك يا سيادة الريس، وكل محافظة مطروح شباب وبنات في ظهرك. شايفين طبعا كل المجهودات اللي حضرتك عاملها، شايفين مدينة العلمين الجديدة، شايفين وحدات التحلية، محطات التحلية، شايفين القطر الكهربائي اللي هو جاي على مطروح. احنا في وسط مطروح وشايفين كل انجازاتك وكل مجهوداتك واللي انت عامله، وبنقولك كمل واحنا في ظهرك، وعايزين دايما مصر تبقى في احسن في حال، ودايما متزهرة، ودايما في مشروعات اكتر. وبنقولك ان احنا كلنا في ظهرك، وان احنا كلنا شايفين تعبك ومجهوداتك اللي انت عملتها في البلد. وانت طبعا وعدتنا ونفذت وعدك باللي انت كل اللي حاصل في البلد والعشوائيات اللي هي اتطورت وكل حاجة عملتها في البلد احنا شايفينها وواضحة جدا. وبحب ان انا اشكرك وبنقولك كمل، واحنا كلنا في ظهرك، واهل مطروح كلهم في ظهرك.